أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا كتير طيبة ومليانة شوكولا، كيك الموس وشوكولا بطريقة سهلة وبسيطة وكتير طيبة. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. بنروح على المقادير. مقادير طبقة الكيك: 80 جرام طحين، 100 جرام سكر، تلت كوب زيت، تلت كوب حليب سائل، 1 ملعقة صغيرة فانيليا، 1 ملعقة صغيرة بيكنج باودر، 2 ملعقة كبيرة كاكاو، 2 بيض. بنخفق البيض والسكر والفانيل لحد ما يتضاعف حجم البيض. هلأ بنزيد الحليب والزيت وبنخفقهم كتير منيح. منضيف الطحين والكاكاو والبيكنج باودر ومنخلطهم شوي شوي من تحت لفوق. وهيك الخليط صار جاهز معنا وبقالب 24 سنتي. بنحط الخليط بنحطه بالفرن على درجة حرارة 180 درجة لمدة نص ساعة تقريبا. هلأ الكيك صار جاهز معنا. نتركه على جنب شوي ليبرد ونروح منحضر الطبق الثاني. 600 ملي كريمة خفق، 120 جرام شوكولا، 30 جرام سكر بودرة. نخفق الكريمة، السكر والفانيل. ممكن نستبدل سكر البودرة بالحليب المكثف. وبس يصيروا جاهزين معنا نقسمهم لاتنين. مندوب الشوكولا ومنزيدهم على الكريمة ومنخلطهم كتير منيح. هلأ بعد ما صارت الكريمة جاهزة معنا نحتفظ فيها بالبراد. بعد ما برد معنا قالب الكيك منفخته ومنضيف عليه نص كوب حليب. نحتفظ فيه بالبراد تقريبا شي ربع ساعة. هلأ منضيف الكريمة البيضة على الكيك. بعد ما تصير جاهزة معنا منضيف فوقها الطبقة الثانية من كريمة الشوكولا. بعد ما تصير جاهزة معنا بنحتفظ فيها بالثلاجة حوالي ساعة تقريبا. مقادير الطبقة الثالثة: نص كوب كريمة خفق، 180 جرام شوكولا، 2 ورق جيلاتين أو ملعقة كبيرة جيلاتين. منضيف مي للجيلاتين ونتركه حوالي 5 دقايق ل7 دقايق. منصفي الجيلاتين من المي ومندوبها بالميكروويف. هلأ منضيف الكريمة على الشوكولا ونحطهم بالميكروويف لتدوب الشوكولا معنا. منضيف الجيلاتين على الشوكولا نحركهم كتير منيح.
بعد ما صارت الشوكولا جاهزة معنا منضيفها فوق الكيك ومنوزعها كتير منيح. بعد ما نوزع الشوكولا على الكيك نحتفظ فيها بالتلاجة حوالي الساعة تقريبا. وألف صحة.